قصيدة عن لسان حال أم تعاتب ولدها الوحيد الذي تركها على أطراف قرية من أجل زوجته، وحينما رأته بعد أيام يلتمشي بيد هواك عالدين بهداي، من شفتك من بعيد درا فداياي. كلت راس الشمس وانت على الفياي، وحيرا وين انام من وقت الغروب. انت بحضن مرتك غاف مرتاح، وامك ما دريت تنام يا صوب. كنت كله احترق لو مسك الضيم، وتبيض عيون مثل عيون يعقوب، وكنت اشكال لبسه خاف تحتاج، أبك حسرة علي لبسة الثوب. بكثر تعب تعبت عليك يا رباي، بكثر تعب تعبت عليك يا رباي، وحسافة وهيج بيه تضيع يا رباي. سحني بشيلته وعالقاع يا رباي، سحني بشيلتي وعالقاع يا رباي، ومرته بكل كتر كفخت بيه. جرني من عباته وفرع الراس، مثل جرة يزيد الراس الحسين. بوقت كانت مسية وقت الغروب، بوقت كانت مسية وقت الغروب، ومن قد الضرب ما عند رجلين. يمه اش كثر شلتك بين الجفوف، وكنت ارجاك تكبر هاي السنين. كنت اتمنى موت بجفك وما تتركني لاجل كلمة نساوين. عليك الله يا يمه حيل مهدوم، قلت له وظل يركب ضلوع الاثنين. لما اندرفعتني البيت احس ماي، وطاح القصب ذاك اللازم الطين. رجعني اشتغل خدامة بالبيت، رجعنا اشتغل خدامة بالبيت. حس الشمات احس مثل السكاكين. ترفى رويحته وحر الشمس موت، ويتوين الرصيف وتهمل العين. ترفى رويحتي وحر الشمس موت، ويتوين الرصيف وتهمل العين. ومن طقيت لش يستر هالجروح، وشجاوب من يشوفون النياشين. أجر النفس. اجر النفس مدري شلون ردناي، طويلة وما قصر هالعوز، من اذب النفس مدري شلون ردناي، وطويلة وما قصر هالعوز ردناي. صحت لعليك داح الباب ردني، صحت لعليك داح الباب ردناي. رجع غمني على قصته وسحل بيه، حليبي ما وقف، ما غزرت بيك، حليبي ما وقف، ما غزرت بيك. القاع من الغضب طقت براكين، انا بت الهذاك، انا بت الهذاك بظهره مشوخات، ولويا بالمضيف لها الفناجين. انا بت المضيف اللي يكرم الضيف، حسافة ومسات الصبح كراتين، أفا ومسات الصبح كراتين، حسافة وسات الصبح كراتين. كلمات وأداء الشاعر أيمن الزبيدي، يهدي هذه القصيدة إلى سين حاء. تم التسجيل في استوديو خدام الزهراء. الهندسة الصوتية والتوزيع السيد محمد المفضل، ونسألكم الدعاء.